بدنب لتصحفو مصحفتي لتوم لنبوهم سبات صعنتوهم لحدرو قلصيو بزوحات مناسي او زمنسينتهم بسنك لنبوهم مصحفتي هيوتهم تغيروا او للعلى برك لبصحو نفلطينا بو انصار እንደገና او زمنسينتهم بسنك لنبوهم مصحفتي لدحريت ليملس وسانتات وسينهم مولو هيوتهم لا تناسحو كنورو لخالو سبات له بزوحات يوم لما انتي حادثه كنا العلم ريزنا እዚ ሰብ እዚ ኣሜሪካዊ እንትኾን ኣብ ዘመን እሰይነቱ ብዛዕባ ኣበረኻ ኸይድኻ መንባር ለስልጣነ ሓዲካ ሁሉ ነገር ጠናጢንኻ ምስተፈጥሮ ላተቃለስኻ ኣብ ውሽጥ ተፈጥሮ ኣበረኻ መንባር ብዛዕባ ለልዕሉ መጻሕፍቲ ና ሰርቫይቫል ለኾኑ መጻሕፍቲ ደጋጊሙ በመንባር ለቲ ናብራሱ ክነብር ለተስሓበ ተሳሒው أي قري عندنا لافتنا براسو كنبر لوسنا سبينا كنالعل حدا سبات بينهم من باري مرصو لعرسهم كم منجو سبات يقللو بحثوا يعني خونو أو تاريخ تارينا بتعمي بزوحات سبات لتاريخ عالم لغير حساباتهم كم منجو سبات رحق إلهم مسحسوا لوينهم هينهم مس السلاسلويو لما سألهم كاب يسوع كريستوس جمرنا كساب نويو محمد لا هند توقعزنا لبودها مركب نخيلنا لا تقرأ مسينا عندنا لزرع قبل مثلا عوي فلاسفة كنا العل نخيلنا إذا لما عندنا العلو سوقنا هم اليوم بتعم عوي قدوس ويم لتاريخ عالم لغير عينة سب أي حدا تراول كسبيو نيرو كاب صبوق من نوابرو للوم سدرا ولا كوات ترخبه لزي نابرخا نابرا لزي مستفطرو لا تقالسخا لجبر كاب سبات تقليل خا بين خال المنبر لجبر عينت نهيوة نابرا سلا المرصه هم عينت نابرا كنبر لخاله سبيو نيرو اذا سبزي او لتفلاليه جزاتات امريكا لا تزواور دحر مصنحو لا حدا هلم لولا چاكا حنت كلاشي حنت شانطا روزي طرح حيزو بمئتاي لكابي حدميتي 13 معلتات لكابي 4 أوارح الأكل مسمعنا سب كي تراخبه لكتصنح خيلو نيرويو أو دحر مصنحو جن لخونا محزن كستت يقاطمو لزي زي سب زلقاطمو كستت العيلو أمريكاوي صحفي جون كراكاور حنت صحفتي حنت عنكاز أو حدا غازيتا يصحف التسول صحفو عنكاز لتي سول صحف لا غازيتا بزح تفلاتي لينا ورت غازيتا ببزحات سوات تقبلنت لكتركب كام مغوارو للعلي بدعم بزحات سوات እንደገና ለዛ ጽሕፍትኻ ለመጽሐፍ ቀይራ ላውሉ ክጽሕፍሉ ስለል ጀመሩ እሱ እንደገና ለመጽሐፍ ቀይሮ ኣብ 1997 ኢንቱ ዘ ዋይልድ ብልብል አርስቲ ተሐተመት ለዛ መጽሐፍ እዚኣ ካብ ለንበው ሰባት ኣብ ሆሊውድ ካብ ልርከቡ ካፍቶም በጣም ዓበይቲ ልባሃሉ ተዋሳእቲ ሓደ ለኾነ ሾን ፔን በጣም ስለ ልፈትያ ለዛ መጽሐፍ እዚኣ ስክሪፕት ቀይሩ ለፊልም ቀይሩ ባዕሉ ዳይሬክት ገይሩ ሰርሓ ለዛ መጽሐፍ እንደገና ኣብ 2007 ኢንቱ ዘ ዋይልድ ብልብል አርስቲ ለፊልም ተዋሪሳ ቀረበት سلام طعنا هاولي كوران تحتاتلتي TBS تلفزيون ازي ورقاو لينسيو لو معنتي او ورقاو لينسنا ازا فلتش شوعتي للتلاقات انتو ذا وايلد تول فيلم لار انا كنصنح هنا شكام وداتا مدلاونا مسانا كتصنحو يقدمكم انا ملاكو ايام لو معنتي اذا افلتش شوعتي للتلاقات بشومبين دايركت للتجبرت انتو ذا وايلد تول هو تاريخاوي ادفنتشر دراما فيلمنا كري اذا فيلم زيا تاريخ داسسنا نملس أميزي 19 خلتي كريس ماكندلز لبهال منسي أجزات ألاسكا قبل ركب أزيو روحو قبل خونه هيلي قبل بهال سفرة أو سمين دينالي أو هاجراو باركي دني يبصح كريس منهم كي تدالوي يقعز خمسة لوزستو على كسابة بوتا سوزفانو وبعال مكينة لتقعزو لك خونه كايلو نوحت بوت تجمع يهو نشتن تقعزو كريس أو حانتي زماجيك باس متاتاويت باسيلو قبل سيما باس كامب ساريحو يصلل بينو بمخانو حقوس خوينو صباقه تفطرو الناس تماقره كافت برخا بزرخه ونجر طرح ان هادنا صباحو زيفلط لب منطلطلنا وراي نابر ازله عقبتي هبو بشغوتو مغبنا هادنا مصحفتنا انببه نمعلتاو وعلو اوله ان صحفه افت برخا نبينو مسيوت يتححاز كريس ماكاندرز اب شدشته غزاتات امريكا او وشت خلت عامتاتيو لا تزواوره كنبر خيلو ابز غزازي منم عينت لقرش دنتا لي نورو سويو نيرو لا برخا كغواع سلون دغنا مولو بمولو مسات ركبا قاريصو هلم لا برخا كاتتلون دغنا
ሓንቲ ክላሺ ሓንቲ ሻንጣ ሩዚ ጥራሕ እዩ ሒዙ ነይሩ ኣብኡ ልከባቢ 113 መዓልታት ወይም ልከባቢ 4 ኣዋርሕ ክጸንሕ ልኸኣለ እንትኾን ክሪስ ማካንድልስ ኣብ ዙርያ ህይወቱ ካብ ብዙሓት ዓንቀጻት ጋዜጣታት ወይ መጽሔታት ጀሚሩ ክሳብ መጻሕፍቲ ተጻሒፎምሉ እዮም ዶክመንተሪ ፊልምታት ሓዊሱ ፊልምታት ተሰሪሖምሉ እዮም ክሪስ ማካንድልስ ህይወቱ ለብዙሓት ሰባት ሃብ መምሃሪ ወይ እንደገና ነፃ ኾንካ ብዛዕባ ምንባር ሃብ ምልክት ተገይሩ ልውሰድ ዋላ እኳ ተኾነ ብዙሓት ሰባት ለድንቕዎ ልትልነበሮ ነፃነት ለኽብሩ ልኽተልዎ ሰባት ዋላ እኳ ተሃለዩ ካልኦት ብዙሓት ሰባት ግን ልንበቦም መጻሕፍቲ ብጌጋ ልተረድአ ሰብ እዩ ነይሩ ኢሎም ከነዓዕቕዎ ይፍትኑ እዮም ክሪስ ማካንድልስ ኣብ ዘመናዊ ዓለም ልተርኣየ ና ኣፈ ታሪኻዊ ዓይነት መንነት ልወሃቦ ሰብ እዩ ላበሉ ብዙሓት ሰባት ብዛዕባኡ ይናገሩ ታሪኽ እቲ ፊልም ንድሕሪት ይምለስ እሞ ኣብ ግንቦት 1990 መቆጻጸሪ ኣውሮፓውያን ክሪስ ካብ ዩኒቨርሲቲ ኤምሪ ብልዑል ነጥቢ ይምረቕ ኮይኑ ግን ልሱን ሓፍቱን ወለዶም ካብ ሓዳር ወፃኢ ከም ዝወለድዎም ምስ ፈለጠ ዘመናዊ ማሕበረሰብ ጣዕሚ ከም ዘይብሉ ይሓስብ እሞ ነቲ መለለይ መንነቱ ናይ ባንክ ካርዱን ይደራቢ ነቲ ኣብ ናይ ዩኒቨርሲቲ ጻኒሒቱ ዝዓቆሮ ቅርሽለ ንኦክስፋም ዝበሃል ገባሪ ሰናይ ለጊሱ ህይወት ኣብ በረኻታይ ይመስል ዝብል ነገር ንክፈልጥ ብታዳድሰን 210 ትበሃል መኪኑ ገይሩ ሃገር አቋራጽ ጉዕዞ ይጀምር ለዚ ጉዕዞ ግን ታይ ሓሲቡ ከም ዝጀመረ ኾነ ላበይ ከም ዝወስዶ ነታሓፍቱን ንስድሮን ምንም አይነግሮምን ክሳብ ኣብ खाली ቦታ ዝኸውን ለምንም ዓይነት ሓበሬታ አይሰደሎም እዘለ ስድሮን ክጭናቁ ይገብሮም ክሪስ ማካንድልስ ካብ ብጣዕሚ ሃፍታም ልበሃል ስድራ ልተረኸበ እዩ ነይሩ ወላዲ ኣቡኡ ኣብ ናሳ ንኣንቴና ስፔሻሊስት ኮይኑ ልሰርሕ ውልቀ ሰብ እንትኾን እታ ዲኡ እንደገና ኣብ መዕርፎ ነፈርቲ እያ ትሰርሕ ነይራ እሞ ጽቡቕ መነባብሮ እዩ ነይሩዎም ነገር ግን እታ ኣቡኡ ደጋጊሙ ይሰክር ስለል ዝነበረ ኣቡኡ እንደገና ምስ ዲኡ ደጋጊሞም ይበኣሱ ስለል ዝነበሩ ካብ ምጽራፍ ሓሊፉ እንደገና ኣካላዊ ጉድኣታት ለልባዕላቶም ይበጻጽሑ ስለል ዝነበሩ እቲ ኣብ ግዜ ንእስነቱ ልረአዮ ነገራት ኣብ ውሽጡ በሰላታት ሓዲግሉ ካብ መንጎ ሰባት ርሒቁ ኣብ በረኻ ክነብር ደፋፊእዎ እዩ ተባሂሉ ይእመን እታ ብሕታዊት ሓፍቱ ኣብ ልጽሓፈቱ መጽሓፋ እንደገና ና ጃክ ለንደን The Call of the Wild ልብል መጽሓፍ መንባኡ ልቲ ናብ በረኻ ኸድኻ ና መንባር ድሌቱ ክሕይል ገይርዎ እዩ ኢላ ትናገር እቶም ወለዱ ግን ብወገኖም አንሕና ኣብ ግዜ ንእስነቱ ጽቡቕ መነባብሮ ኢና ሂብናዮ ጽቡቕ ናብራ ንክነብር ኢና ጌርናዮ ነርና ኣብ ውሽጡ ልነበረ ላ በረኻ ኸድኻ ና መንባር ድፊኢት እዩ ላ በረኻ ውጽዎም በይ ናይና ለልባዕልና ንገብሮ ነበርና መግጫ የኾነ አንሕና ብዙሕ ኣይተጋጨና ኢሎም ይምልሱ ኣብ ከባቢ ሚድ ዝበሃል ቀላይ መኪና ክሪስ ብጋሻው ሕጅ ትወሰድ እሞ ኣብ ብዙሕ ቦታ ስለተላተመት ምስራሕቲ ኣቢ ክሪስ ነታ መኪንኡ ገዲፍዋ ሰባት ተማልኡን እናበለ ጉዕዞ ይቐጽል ነቲ ኣብ ጅብኡ ዝተረፈ ቅርሸ ቃጺሉ ንዓርሱ ኣሌክሳንደር ሱፐር ትራምፕ እስክንድር ፍጹም ድኻ ዝብል ሽም ይህብ ኣብ ሰሜን ካሊፎርኒያ ክሪስ ጃን ኤንድ ሬኒ ልበሃሉ ሂፒ ዝኾኑ ወይም ተለመደ ስርዓታት ማሕበረሰብ ዘይኽተሉ ሰብ ሓዳር ይላለ ሬኒ ምስ ጃን ዘለን ሓዳርን ርክብን እናፈረሰ እዩ ኢሉ መሰማኸሮ ክሪስ ሓዳሮም ከም ሓድሽ ክኹላዕ ይገብር ኣብ መስከረም ክሪስ ኣብ ካርቴጅ ሳውዝ ዳኮታ ይበጽሕ ወይን ዌስተርበርግ ዝበሃል ሰብ ዝውንኖ ብግዚያዊ ውዕል ምስ ዘስርሖ ናይ ሕርሻ ትካል ክሰርሕ ይጀምር ዋላ እኳ ንእሽተን ኣብኡ እንተጸንሐ ወይን ዌስተርበርግ ብስርቂ ግልጋሎት ሳተላይት እንትእሰር ግን ክሪስለ ጉዕዞ ይቐጽል ክሪስ ማካንድልስ ካብ ዩኒቨርሲቲ ብታሪኺ በአንትሮፖሎጂ መስተመረቐ ለቲ ኣብ ኣካውንቱ ለነበረ ካብ መምህሪኡ ለተረፎ $24,000 ወይም ብናኸዚ ከባቢ $56,000 ቅርሺ ለኦክስፋም ልበሃል ድኽነት ካብ ዓለም ለምጥፋእ ለሰርሕ ትካል ለቲ ቅርሽሱ ሂቡ እዩ ካብ ቦታ ላብ ቦታ ላተዘዋወረ ሃም ደኻሰብ ኮይኑ ልክነብር ኣበረኻ ላኸደ እንደገና ህይወቱ ልክቐጽል ወሲኑ ክሪስ ማካንድልስ ኣብ ተፈላለየ ቦታታት ላተዘዋወረ ኣብ ልጸንሐሉ ግዜ ቅርሺ እንተድልዮ ሃብ መተኣናገዲ ላኾነ ሓደ ግዜ እንደገና ኣብ ሕርሻታት ላኸደ ሓጋዚ ኮይኑ ቅርሺ ላተኸፈሎ ይሰርሕ ዋላ እኳ ተነበረ ብዙሕ ግዜ እንትጠምዮ ላብ ገዛውቲ ሰይሩ ላኣተየ ሰሪቑ ምግቢ ይበልዕ ነይሩ እዩ ተባሂሉ የመን ነገር ግን ካብዞም ክስተታት እዚኣቶም ካፍቶም እሱ ላብ ካልእ ገዛ ሰይሩ ኣትዩ ምግቢ ልበልዐሎም ክስተታት እዚኣቶም ሓንቲ ክስተት ጥራሕ እያ ብርግጸኛነት ክትፍለጥ ተኻኢላ
كريس ولا كوا بحلوت اتروبا فقط تزيتواهبك همو كتجبر اي تخيل انت باهلو انت تزربو بتانكوا او غيرو قلقل روبا كولورادو يورد بتروبا غيرو لنا مكسيكو يعتو معبل اورانت اللعال اتازنبرا تانكوا تطفئمو بإجرو ناب امريكا تملسو اقواريصو يعتو كريس زمالو مكينا سلازي سانا امنا يصعنت بابور يديبمو بأقابلو ناب لوس انجلس يملس خوينو جن اتزمناو سلطانه لوشطو زرسحو مسيلو كسمعون تجمر كريس بزح خيص أنا حالة كتما مصوار أويو تملسو يطفئ بتاز مسألة بابور تسعينو كخير ولا كوا تفتنا خوينو جن ناي بابور بولايس رخيوم أطقيتهم خال أي معالتي نفتنا يصعنت بابور كيسكال يتنقعوو بزز تلعله تملسو تمالؤن النابلة قعزو يغصل كريس ماكاندلس ولا كوا لزمناو عالم لسأل أبرها كنبر لوسنا سب تنبرة أبز زمناو عالم كن بزحات تختلت للو سويو بزحات سبات لتسو لخدو بوتاتات كريو داليوم لاو أنت مروح بزحات حدقاتات يوزحوميو أخل التشحي عصرتي حانتي كاوسو زرلاند لخدت قالن ستيتي لافتسو خيدو لنبرة عرف الله لنبرة بس أنت تمرح أما قدي أو روعتها ست إما هيوتاك حلف خيلويو أخل التشحي عصرت عنتين دقنا كبيل لاروس لخدو خلته سب حدار أو كريو ويلهم لافتي سولنا وربوتا أنت مرحو إتا أنستيتي أو ست إما هيوتا كتسئن خيلايا لتا كريس ماكاندلس أعرف الله لنبرة باس لكريو متهاتاويت باسيلو لسيما باس لكريو كاتفلالي كابتات بزحات سوات لاخدو لافت بوتا لامرحو نقرقن أمن قد لا تفقو سلا لتسقمو قزات نيبراسكا كافل تشحي تشعنتي كساب خل تشحي عصر تشوعاتي هم قطعزرا أوروباويان طرح لعلى عصر تحمشته نا سب مدحان وفرتات ويم نا مدلاي وفرتات أكايدا سلا لنبرت لزنا جارزي لمتراف كافز بالعلي سباتي وتم كسوني ولومي بلبل مخنيات اتابع سسات لعيلة لا يونيفرسيتي نيبراسكا آتيا أو حدثات تغير لا أخل تشحي عسراي أمزيم آتيا بزحات سبات لا ولا خدو لكريوا تمشاشي ويوم دحرن اشتن قعزو كريس أب تحساس عصر شعنت تسعي حادي أب سلاب سيتي بصح أو أب إمبريال فالي لبهال بوتا كريس مس جان إن ريني نخالاي قزي الرخب مو اشتن قزا مس أمنك غني وسن أو انتلوغن حانتي تريسي تاترو تبهال قرزو إلالة نسالة مسؤوف أركم زحازا ملكتات كتريو تجمر نقرقن تحت عدمة بمخانا أي قبلان نشتن صانيحو كريس قعزو يغسل دحر كاب حادو ورحي كريس أب سالتن سيتي كامب أول سرحلو وقتي حدا ران فرانزل بحال صدرو بحدقا مكينا زسانا بينو زنبر طورتنيا إلالا ناي قربت سراحت بمسرح زنابر رون نكريس ناي قربت سراح يمهرمو كريس لتل خدا بوتاتات لقلت قبتو يسرح كلت عوارح زخول مسران دستقمت كريس كن تمالسونا ألاسكا قعزو يقصل التاريخ نقدم يتسوقيمو أفتا ما نمسف زي بالله برخاف زلا بس نا 4 عوارح زأكل مستقمته تودع إسرائيل 4 عامت كريس هيوت كندينا خباد مخانان تفترو كندينا يجأكار مخانان يقلت صلو نكتر إيوا أنقلنا أبزدوك نبل بزعوة تاريخ ذا فيلم إذا كبلنا خزن دقنا بزعوة ذا فيلم من النقاقر سكريبت ذا فيلم أمريكاوي شون بين دايركتور ذا فيلم لخونا شون بين بعلويو كاب مصحف أواريسو صحفوا لزي فيلم زي لزي سكريبت ملعل لخونا مصحف اندقنا جون كراكاور أو 10 شعان 9 شعات صحفوا لحتمو انتو ذا وايلد ليفل مصحف يونيرو جون كراكاور أو 10 شعان 9 سلستي هم قصاصرا أوروباويان أو زوريا هو تاريخ كريس ماكاندلز أو غازيتا حدا عنكز يصحف إذا السول صحفوا عنكز جن لتي غازيتا كم حجازو للعلي بتعمل بزوحات سواسل لفتيو لما صحف غير لنا لاولو سلا لقصقصو ل4 عامات لاكل وسيدلو أو 10 شعان 9 شعاتي لتام صحف مساحه تمايو شون بين لزا مصحف لا فيلم أو وارثو كصحفا خيلو شون بين لذا مصحف زيا مسنبه هو بطعم إيه فتيا أو حدا ليتي خلت تجزية دقيمة أمبيويا ملوين ناقر لذا مصحف سا مسنبه بطعم سل الفتيا عندنا لناقيتو سلك دويلو لتوم سدرا نا كريس ماكاندلز لذي تاريخ ودهم لا فيلم غير كسرحه ولا كواتبلهم دلوات إخواننا أبز خزنتوي لذي تاريخ بفيلم خوينو لكسرح دلوات إخواننا سلالبلو دو بيلو صانيحو دحار جن دحر 10 عامات دويلهم حزي تدالينا إنا مو فيلم غير كسرحه تخيلي خامس ولونية لا فيلم غير أيو صريحيو يبل كزحفوت اللخون دقنا لتمصحف كواس تماليسي أيرا أخوي خالوت مصحفتي ودياو انبيبه ودياو يلرسع لذا مصحف زي أجن مولو بمولو أبرسي فتيا حيزي ياسلا لنا ورخو كابرسي لا ذكرخو يلتسكريبت صحيفة ودي أيو يلو
ይናገር። እዛ ፊልም እዚኣ ብሾን ፔንያ ዳይሬክት ተገይራ ስክሪፕት እዛ ፊልም ብልጽሓፈ ባዕሉ ብለዋረሰ ሾን ፔንያ ዳይሬክት ተገይራ ሾን ፔን ኣብ ልዕሊ 50 ፊልምታት ና ሆሊውድ ፊልምታት ልተዋስአ ብጣዕሚ ዓብይ ተዋሳኢ እንትኾን ሰለስተ ፊልምታት ቅድመ እዛ ፊልም እዚኣ ዳይሬክት ገይሩ ነይሩ እዩ። ዓሚቕ ብልኾነ ተዋስኡ ልፍለጥ ኣብ ስክሪን ክህሊ ተሎ ልትሱ ልዋስአሉ ትዕይንት ሰሪቑ ይወስድ እዩ ወይ እንደገና ልትምርኢት እሱ ናብ ምውሳድ ከኽእሎ እኒአዎ እዩ። ኩሉ ሰብ ዓይኑ ኣብኡ ክገብር እዩ ልገብር ላተባሃለ ልንገረሉ ሾን ፔን ካብ ዳይሬክተር ልኾነ ብዓሌቱ ና ኣይሁዳውያን ዓሌት ለለዎ ኣቦ ልተወለደ እንትኾን እንኡ እንደገና ካብ ኣየርላንድ ዓሌት ለለዋ እንትትኾን ተዋሳኢት ፊልም እያ ነይራ። ካብ ኣሕዋቱ ክልተ እቲ ሓደ ሙዚቀኛ እቲ ሓደ እንደገና ናይ ፊልም ሰብ እዮም። ሾን ፔን ኣብ ታሪኹ ለኽልተ ኣካደሚ ኣዋርድ በብሉጽ ተዋሳኢ ልወሰደ እንትኾን ሓደ ባፍታ ኣዋርዲ ለሓደ ጎልደን ግሎብ ሓዊሱ ብጣዕሚ ብዙሓት ሽልማታት ለሓፈሰ ሰብ እዩ። ሾን ፔን ኣቦኡ ዳይሬክት ይገብሩ ኣብ ልነበረ ተኸታታሊ ናይ ቴሌቪዥን ድራማ ኣብ ሓደ ክፋል ንእሽተን ቦታ ተዋሂብዎ ድሕሪ ምውስኡ ናብ ፊልም ዓለም ብተዋሳኢነት ለኣተየ እንትኾን ኣብ 1982 ኣብ ዝተሰርሐ ፋስት ታይምስ ኣት ሪጅመንት ሃይ ልብል ብጣዕሚ ግሩም ዝኾነ ፊልም ኣብኡ ሃም ሓደ ጄፍ ስፒከርሊ ልበሃል ገጸ ባህሪ ኮይኑ ብለርእዮ ተዋስኦ ብጣዕሚ ሽሙ ለትከለ እንትኾን ድሕሪኡ ለለዉ ፊልምታቱ ብምልኦም ዳርጋ ብመሪሕ ተዋሳኢነት እዩ ሰሪሑ። ካብ ቀረባ ግዜ ጀሚሩ እንደገና ልቲና ፊልም ተዋስኦ ስራሕቱ ኣዝሕል ኣቢሉ ናብ መጻሕፍቲ ገጸ ከዘርየ ኢሉ ክልተ መጻሕፍቲ ጽሒፉ ኣሕቲሙ እዩ። ኣብዛ ፊልም እዚኣ ኢሚል ሂርሽ ሃም ክሪስ ማካንደልስ ኮይኑ ይዋሰአልና። ኢሚል ንዝና ክሪስ ገጸ ባህሪ ልክውክል ክዳለ ተሎ ከባቢ 40 ፓውንድ ወይም ብኪሎግራም ከባቢ 18 ኪሎግራም ለኣክል ልቐነሰ እንትኾን እዛ ፊልም እዚኣ ኢሉ ልቐነሰ እንትኾን ኣብዛ ፊልም እዚኣ ብለርእዮ ተዋስኦ እንደገና ብጣዕሚ ብዙሕ ዝኾነ ሞገሳታት ረኺቡ እዩ። ብሓደ ግዜ ሪኢኻዮ ክትርድኦሞ ክትሓዝነሉ ልገብረካ ዓይነት ገጸ ባህሪ ገይሩ እዩ ተዋሲእዎ ኢሎም እንደገና ብዙሓት ሰባት ኣድኒቖምዎ እዮም። ኢሚል ኣብዛ ፊልም እዚኣ ብለርእዮ ተዋስኦ እንደገና ብብሉጽ ተዋሳኢ ኣብ ስክሪን ኣክተርስ ጊልድ ተሓርዩ ነይሩ እዩ። ነገር ግን ኣብቲ ዓመት እሱ ኣይወሰደይ። ኢሚል ንዝና ክሪስ ማካንደልስ ገጸ ባህሪ ክዋስኦ ተለኹ እቶም ክሪስ ለንብቦም ዝነበሩ መጻሕፍቲ ደጊመ ላንበብኹ እየ ክዋሳእ ተዳልየ ይብል። እቶም መጻሕፍቲ ከንብብ ተለኹ ግን ኣብ ውሽጠይ ኣብ በረኻ ኸይድኻ ናብ ምንባር ድሌታት ክቕስቀስ ገይሮምን እዮም ይብል። ኣብዛ ፊልም እዚኣ ክዋሳእ ተሎ ና ክሪስ ማካንደልስ ሓቃዊት ናይ ኢድ ሰዓቱ ኣሲሩ እዩ ልዋሳእ። ካልእቲ ኣብዛ ፊልም እዚኣ ሃም ቤላ ስዋን እትበሃል ኣብ ዘ ትዋይላይት ሳጋ ካብ 2008 ክሳብ 2012 ኣብ ልተለቐቑ ና ዘ ትዋይላይት ፊልምታት ተኸታተልቲ ፊልምታት ብምውሳእ እትፍለጥ ክሪስትን ስቱዋርት ኣብዛ ፊልም እዚኣ ሃም ትሬሲ ታትሮ እትበሃል ንክሪስ ማካንደልስ ፈትያቶ ዝነበረት መንእሰይ ኮይና ወይም ጎርዞ ኮይና ትዋሰአልና። ኣብ 2021 ኣብ ልተለቐቐ ስፔንሰር ኣብ ልብል ፊልም ሃም ልዕልቲ ዲያና ኮይና ብለርእየቶ ተዋስኦ ለኣካደሚ ኣዋርድ ተሓርያ ዝነበረት ክሪስትን ስቱዋርት ኣብዛ ፊልም እዚኣ ወኪለ ልዋሳኣ ገጸ ባህሪ ና ትሬሲ እትበሃል ጓል ኣንስተይቲ ገጸ ባህሪ ኣልሻ ኣይረኸብኽዋ እታ ሓቃዊት ትሬሲ ታትሮ ኣይረኸብኽዋ ኢላ ትዛረብ። خالي أبزا فيلم زي أو 1990 أو خلت شحاتي أو للتفلاليو نا كوميدي فيلمتات هم مريح قص أبهر خوينو بموسع لفلت أمريكاوي تواسائي قيعي ويم كوميدياني فينس فون هم وين ويستربرغ لبهال لكريس ماكاندلس قصيرو لنبرا نحرشا سب خوينو يواسألنا. خالي أبزا فيلم زيا بطعم بزوحات فيلمتات حجزت قص بحريات بموسع لفلت كاب 1966 للتلاقة ناسيني لامت ذا جروب ليفل فيلم جميرو كساب أب 2010 للتلاقة لينكن أب ليفل نا ستيفن سبيلبرغ فيلمتات تفلاليو حجزت قص بحريات بموسع لفلت هال بروكس أبزا فيلم زيا هم رون فرانز اللي بحال حدا قص بحري وكيلو يواسألنا حال أب 1966 بعلو جميرو عامل صرحو للقصلو 6 عامات عامل زلاقو بطعم جروم لخانه هم ماركت وين خوينو لواسألو نا مدرخ صراح بلا رأيو جروم لخانه تواسو ناتوني أوارد شلمات للو انتو خان أو تاريخو لحموش تجزا لإيمي أوارد تحريو الفلت سويو أو ذا فيلم زيا هم ران فرانز خوينو بلا رأيو تواسو اندقنا لأكاديمي أوارد ببلوز حق غاز تواسا يتحري ولا كواتا نبرا أفتع عمت السوكن أي وصدي.
قرصاتات إذا فيلم أب تفرالي كفالات أمريكا لتخايلو انتخانو اتوام مس إمري يونيفرسيتي لتتحازو مستي نا كريس ماكاندلز نا يونيفرسيتي مرقة سنة سرعة لتتحازو مسلتات أبنا لما أقلتشش الدشتي مرقة مسل نبرو تامحارو خيرام أفتي نا مرقة سنة سرعة لقرصو انتخانو لتي لاف جزءات نيبراسكا أب لخدلو جزء أتا متهتاويت باسيلو لسيما باس أب تركو بوتا لنبرو قرصاتات كن كافتا باس اتركو لنبرت بوتا 80 كيلومتر رحقوا عبل ركاب لو كتما قرب أو لولا بوتا خوينهم يم قريصهم مخنياتو لافتي تخكلنيا أتي كريس ماكاندس لنبرو بوتا لما خاد بزحاتنا تكنيكا ونقرات سلالس أقمو لفيلم قرص على الليو ناوتتات لما ملا سلالس أقم يونيرو لتا لذا فيلم زي عيلهم لتتقامولا لتا كريس ماكاندلس لعارف الله باس التمساسل باس اندقنا أبزخز جزء أب جزءات ألاسكا بزحات توريستات لاخدو لهوصوا خوينايا إذا فيلم زيا 20 مليون دولار وصي والد تسرحت أنت تخون مستلقات 56.8 مليون دولار كتحفز خلايا أفت عامة السوق لتا فيلم لرأيو هايست اندقنا كاونا إميل هرشتواسو جميرو كساب ناشون بين دايركتينج ببزوح أموغي سموايوم نرجع مولو بمولو موجساتات رحية كتركب خيلا إذا فيلم زيا أفت عامة لبزوحات شلماتات تحاريا ولا كواتا نبرت لخلتا أكاديمي أوارد حاوسو بزوحات شلماتات تحاريا ولا كواتا نبرت أو جولدن جلوب إيدي فيدر guaranteed بليفل لذا فيلم زي أهم عجيب يجيرو لصرحه درفت رحيو كسعر خيلو كوران تخطاطلتي تي بي اس تلفزيون لو ما انت لنبرنا بزعوازا انتو زوايل لتول فيلم لحزنا لكم مدلاو زي مسل نيرو او غصالي بخالي فيلم كنراخوينا لو ما انت حنت درف انكناكم كنسنافتينا سلام